هاي الايداع دخلت 7.5، 7.5 المليون، ياك؟ هذا الفيديو خاص الناس اللي باغا تدخل الفلوس من ال trade، وخاص للناس اللي باغا تخسر الفلوس في ال trade، وخاص لصحاب ال trade. كاينين شي فيديوهات كيقول لك من 1000 درهم غتوصل ل 10 المليون، ل 20 مليون. راه فعلا هادشي كاين، هادشي كاين، ماشي ما كاينش. ولكن قبل ما نبداو هذا الفيديو غنشوفوا واحد الفيديو وغنرياكطيو عليه باش نعرفوا شنو، واش هادشي بصح ولا لا. بزاف منكم كيسولوا كيفاش نبداو في ال domaine ديال ال trading وما عارفين والو. حاليا درت formation فيها اكثر من اربعة الفيديوهات، شي 50 دقيقه، واخا تكون ما فاهم والو في ال domaine، عرفت شنو هي والو، مشروح من A حتى Z، كلشي بالدارجه، يعني تكون فاهم والو، عمرك شفتي ال domaine، اصلا واحد 80% formation ديك. واش بصح فهد كيربح من les trades؟ اه فعلا فعلا كيربح، وانا هذا هو سبابي. النهار الاول فاش بديت، النهار الاول كان لاح واحد الفيديو ديال انه 200 درهم تقدر تدخل بها 500 درهم في النهار. المهم هذا هو اول فيديو اللي انا مع الاسهم، هذوك الاسهم، هذوك les bougies، ما كنتش عارف حتى السميات ديالهم، ما كنتش عارف. كانت كتبان لي هذيك بحال ما هذوك بوجي خضر، بوجي احمر، ما كنتش عارف بان ال sell وال buy. المهم علينا، صافي بديت معاه هذاك الفيديو، شتو عجبني، اتيراني بان الفلوس كيدخلوا، قلت صافي هذا هو الحلم، الحلم متحقق. بديت معاه، هادشي راه كنقول لكم في 2023 ولا مع 22، واش 23 ولا 22. المهم احنا جايين للهضره. بديت معاه سيدي، دخلت ال broker اللي هو déjà خدام معاه في affiliate، تسجلت معاه، تسجلت من الرابط اللي كان حاطه هو، وهذاك ال compte باقي عندي الى الان. لا بغيتو تشوفوا راه نوريه لكم، ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. بغيتو تشوفوا اي حاجة ما عنديش مشكل، نوريكم كلشي، نوريكم شحال ربحت، شحال خسرت، شحال كلشي. المهم ما علينا، حنا جايين للهضره. ال trade الاولى ربح ربح خسر ربح ربح خسر ربح خسر، مشات ليا 500 درهم الاولى. دخلت ب 1000 درهم، ربح خسر ربح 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 خسر ربح خسر، مشات. هو كان كيقول لك فلوس قليله ما غتدخلش فلوس كثيرة، فهمتي؟ شديت انا اسيدي واحد 5000 درهم، دخلت بها ربح طنطن، وصلتها ل 160,000 مليون، خسرات مشات. هو علاش كان كيخسر؟ حيت ما كانش كيدير sell stop. شنو هو sell stop؟ دابا الرباح ما كانش كيدير ليه حد، ما عندوش الحد، هو كيخليه هابط حتى كيعاود يطلع، ولا ما عرفتش هو القراية اللي قاري ما عرفتش كيدير. انا راه ماشي ما متعمقش في ال domaine بزاف، هذاك الشيء اللي غنقول اللي عارفه اساسيات انا عارفهم غنقولهم، ما يجيش شي واحد يبدا يقول لي ها غلط ما غلط. انا كنعرف الاساسيات غنقولهم. السلام عليكم، هادشي اللي كاين. المهم فهد سيدي واش كيربح ولا لا؟ بسبابو مشات ليا 6 المليون. نقول لكم فاش، ونعطيكم لا بغيتو، لا بغى حتى هو يشوف هاد الفيديو، بغى هو راه عارف اصلا، عارف نهار مشات ليه 100 مليون مرجل العالم كامل. وال groupe ديال التليجرام شحال كان فيه هذيك الساعة؟ كان 50 K. وتخيل معايا 50,000 واحد. كاين اللي تريدها ب 1000 درهم، احسبها، دير 1000 درهم في 50,000 واحد، شو شحال جات؟ هو خاسر 100 مليون. وسيدي نقولوا هذيك 1000 درهم الناس ما عندهمش، عاد تقول لي اللي ما عندوش ما يمشيش يتريدي، ولكن لا، انت ما قلتيش هادشي في الاول، فهمتي؟ انت ما قلتيش هادشي في الاول، ما قلتيش بان اللي ما عندوش يحبس، وهيدي ما درت، ما عطيتيناش، ما عطيتيناش، وريتينا غير الارباح، ما عطيتيناش الخسائر، فهمتي؟ وباقيين كيديروها الناس بزاف، اكثرية كيديروها، وكاينين بزاف اللي مشاو ليا معاهم فلوس. ولكن هذا هو البداية ديالي فاش بديت، هو هذا السبب، فهمتي؟ مشات ليا مع هذا السيد 3 المليون، وراه اصلا déjà هو déjà لايحه، هو déjà مفتخر بها بانها مشات ليه 100 مليون. وش نقول لكم، هو راه ما عارفش بان الناس راه ما عندهمش، كاين اللي ما عندوش من غيجيب فلوس. هيا انا مشات لي 3 المليون، عوضتيني انت؟ راه اكثرية الناس راه ماشي لهم. ترى هذا الشيء اللي كنقول لكم انا، راه يشوفني شي واحد يضحك عليا، فهمتي؟ يشوف شي واحد ماشي ليه 40 مليون 50 مليون غيضحك عليا، يقول انت شو هذا؟ ما قلت انت انا اللي مشات لي 40 مليون. واش فهمتوني؟ راه كاينين الناس اللي ماشية لهم زبالة فلوس، ولكن راه ما قادرينش يخرجوا في فيديوهات يقولوها، فهمتي؟ اخوان هذا كيربح ما كيربحش، هو كيربح فعلا، كيربح، ولكن راه كون على يقين ومية في المية، حيت هو ما كيديرش sell stop، راه كون على يقين شحال ما جمعتي غتخسرهم معاه في الاخر. فهمتي؟ Point final. انا راه كنقول لك هادشي عن تجربه، ماشي داوي خاوي. ولا بغيتي انا غنوريك دابا. ها هي MetaTrader، هاي شحال هنا، ها هو compte réel. شو ها واو، ها باش تفهموا، باش ما تقولوش هذا راه كذب. Compte réel ياك؟ اجي هنا، شحال هنا؟ ها هو هذا. هذه راه ما نقولش لك انا خسرتها معاك كامله. دخلت 7 المليون ونص، هاي الايداع، دخلت 7.5، 7 المليون ونص ياك؟ شحال خرجت؟ خرجت 4 المليون. شحال ال profit؟ شحال زعما؟ شنو اللي باقي عندك؟ ناقص 3.5. عاد باش تشري، عاد باش حساب تمويل ديال 100 K و 200 K وعلى ما يزيد، فهمتي؟ المهم ها هو ال plan، ها هو شو قدامكم. هادشي راه حقيقي بلا ما déjà راه باين. هنا ها هو شحال مشى ليا. نعاودو نرجعو لتحت، ها حنا نطلعو فوق. شو ها انت نهاراش بديت كنربح، ولكن ما عطي. ها هو كان كيتريدي في ال gold، راه فعلا كان كيربح. ها هو كيربح كيربح كيربح، كيبقى يربح يربح فعلا. هادشي كامل في ال gold، هانتوما كي كتشوفوا الرباح الرباح الرباح، مزيان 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 مزيان. ها هو الرباح، هادشي كامل ربح ياك؟ كتجي في trade واحد كيخسرك. ها هو هادشي كامل اللي ربحت ها هو خسرتو، هادشي كامل اللي ربحت خسرتو معاه، فهمتي؟ وعاد بزيد هباط وخلى على الله. اخوان ما نكذبش عليكم، انا ربحت مع الناس من غيره هو، ولكن هذا هو سبابي في عذابي، فهمتي؟ هو سبابي فاش دخلت. جا هو ما كانش عارف ال domaine، قال لك دابا حاليا دير واحد ال formation، دير 4 الفيديوهات اللي يحون في يوتيوب. هذيك ماشي formation، هذيك ديال اسم، راه غيكتب الاسم ديالو كنيه، كتوريه الطريقة كيفاش تفعل ولا شي لعيبة بحال. اما ال formation كنعرف واحد كيدير formation هي كيقري ال trade، sell stop TP بحال ما هو قري البوجي، علاش بوجي الشمعة، هذيك الشمعة علاش طالعه، علاش الحمراء، علاش الخضراء. هذا هو اللي كنعرفو قاري trade. اما انت ما سامع بال trade. انا ما نكذبش عليك، انا ما التجربة ديالي راه صغيرة، ولكن عارف شنو كنقول. نقول لكم واحد اللي كنت شفت من واحد ال formation جوج زايد قاري، هذاك السيد اللي قلتي لي انا نمشي نتبعو، قاري فعلا عنده، واخا كيربح من ال affiliate ولكن قاري. ها انت واحد قاري ما كيمرجنكش، حاط لك ال sell stop، حاط لك ال marché كان فيه شي تخربيقه، والله لا تريدرك، والله لا حط فلوسه. هذاك غادي بقانون زوين. واخا تكون عندك دابا مثلا كانت عندك شي 3000 درهم ولا 4000 درهم ولا حتى 5000 درهم ودخلتي معاه، كون على يقين الا تبعتي ال système ديالو راه والله ما غتخسر، غتبقى غادي معاه مزيان. سوا واخا شي شهر كامل تربح 4000، ما يخليكش تخسر فلوسك كاملين. ايوا الاخوان، وكاين واحد السيد اللي كنشكروه بزاف اللي دخلت معاه، هو اللي عرفت ربحت معاه مزيان صراحة، نكذب عليكم ربحت معاه واخا داكشي قليل، mais شفت معاه داكشي زوين، شفت معاه ال trade ديال بصح. هاد السيد هذا وكان جمعنا في événement، دوزنا واحد النهار زوين ومشى قرانا كيف ما انا غنوريكم التصاور كان كيقرينا. ما كتشعلش انت دخلتي فرات كاع سيدي بعتيها pas problème، ماشي هاد الجهة pas problème، ماشي مشكل. ولكن باش انت باش كتعرف بنادم ال marché راه il est rusé، ال marché راه il est très rusé. المهم هما الدراري اللي كنت كنتريدي معاهم، المهم هذا تعلمنا منه، نكذب عليكم تعلمنا منه بزاف د الحوايج. عنده groupe تيليجرام ما كيدير ليه لا اشهار لا والو، شي براه شي يدخلوا ما كيخليهمش، فهمتي؟ ما باغيش يتشهر، ما عندوش لاش، فهمتي؟ خدام على راسو، عنده واحد 3000 ولا 4000 ديال الناس concentré معاهم، كيربحهم، فهمتي؟ وكيشد ال gold كيسلخو ديال بصح. تبارك الله عليه. الصراحة دوزت معاه الايام زوينة وصافي. من بعد انا ما بقيتش تريديت، ما كنتش محترم ال risk management، كنت بحال مثلا 1000 درهم خصك تدخل ب0.01، انا ما كنتش كندير هكا، كنت كندخل ب0.10، صفر فاصلة. 505، فهمتي؟ كنت كندخل بحال ما هكا. هذاك الشيء علاش خسرت في الاخر، صافي حقدت، دخلت مع بزاف الناس ما دب عليك zéro، فهمتي؟ المهم اخوان، فهد ما استفدت منه والو، مشات معاه، مشات ليا معاه 3 المليون ونص ولا 4. زيد دخلت قريت هذاك الشيء اللي كيدير، تبارك الله السيد قاري، كيربح الناس ماشي بزاف mais شوية، mais غادي في ال système، هذاك الشيء زوين. زيد خص يكون عندك capital لا بغيتي تكحلها معاه. عبد الصمد تبارك الله تعرفنا على شي حوايج ما كناش عارفينهم في ال domaine، وراهم لينا، ربحنا معاه، ما خلينا ما درنا وصافي. اما الشيء الاخر اللي بقى كاملين نصابه، كاملين دخلت معاهم كاملين zéro، كاملين zéro في zéro. المهم اخوان، هادشي اللي كاين. ما تبقاوش تيقوا حتى شي حاجة اللي كتبان لكم في ال social media. اللي ساخي عليه شي 1000 درهم ولا شي 3000 درهم ولا 4000 درهم يدخل يجرب، حيت هاد الهضرة اللي غنقول لكم غتجيكم في شي شكل، mais دخل جرب، دخل جرب وكتفهم ال plan فين غادي. وهادشي اللي كاين. كان معكم يوسف جلابي، ونتقاشعوا في شي فيديو جديد ان شاء الله.